كاميرا مراقبة وثقت لحظة احتراق سيارة محولة إلى منظومة الغاز في منطقة الدورة، دعونا نشاهد. هاي عادل راح سعد اياهم هسه. هاي طقت.